جو كخوا بلي ان لو برانسيب تفهم. اجي نشوفو لي زوتر فونكسيون اللي بقاو لي هنايا في authentication service اللي بقاو. قد get profile شنو فيها؟ ملي غادي نبغي نستعملها غادي نديكلاري واحد الهيدرز. التوكن اللي عندي فين هو موجود؟ راه موجود enregistré. كنكلي نمشي نعمل لود توكن. لود توكن سيت اون فونكسيون عندي هنايا لتحت. شنو غتعمل هاد اللود توكن؟ غادي غير تمشي للستورج، باردون، كتمشي للوكال ستورج وكتاخد لي دوني اللي كاينين فيه. هو لوكال ستورج جيت ايتم. الايتم اللي كاين تماكن هو ليدي توكن اللي كنا انغوجيستريناه تماكن فيه، اللي عملنا لونغوجيسترمون تاع لوتيليزاتور، اللي عملنا ليدونتيفيكاسيون تاع لوتيليزاتور. كيتات انغوجيسترا في واحد لا فاريابل توكن، وهاد لا فاريابل توكن كنعطيوها ديس authentication توكن، كتكون فاريابل جلوبال عندنا هنايا، غتكون اكسبورت حتى هي. دونك ملي كنبغيو ناخدو البروفايل ديال شي بيرسون، نورمالمون لو سيرفور خصو يتعرف علينا. اش كيتعرف علينا ولا بد نعطيولو التوكن هاديك اللي كنا عملناها. الا بغيتي عاقله ملي كنا خدامين بوستمان كنا عملنا واحد ليكزومبل تاع لوثنتيفيكاسيون تاع ان يوتيليزاتور. في لوثنتيفيكاسيون تاع لوتيليزاتور في الهيدر شنو كنا، هادي هي لوثنتيفيكاسيون. تاع هادي ملي كنا بغينا نجبدو البروفايل تاع ان يوتيليزاتور، وشنو كنا صيفطنا في الهيدرز، قلنا له بلي إنا غادي نعملو ان اوتوريزاشن. هادي كيمكن لي نزولها، مخديتش نحتاجها في البروفايل. قلت بلي إنا جيمغي بيان افوار لوتوريزاسيون، وها شكون انايا عطيتلو التوكن ديالي بوست ولا جات. دونك ملي كنعمل جات البروفايل كيجيب لي لي زانفورماسيون كاملين منهم حتى المود باس كاين. سي بوركوا لابد يكون عندنا توكن كيت انفويا في الهيدر، سينو المود باس il doit être secret pour les autres personnes. فين هنا؟ دونك pour get profiles غادي في الهيدرز شنو قلنا غادي نعملو؟ غادي نعملو authorization لهاديك، وغادي نعملو نعطيو التوكن ديالنا، ونزيدولو content type application JSON، وكنصيفطو لا راكيت ديالنا ومعها هاد لونتيت. لي دوني ملي كيرجعو كناخدهم على دوني جيسون وكنحطهم في الريبونس. الوقيته اللي كنبغي نحتاجهم في شي كومبوزون ولا بد جو دوا انني نسوسكري لهاد لوبسيرفاتور، كنعمل بوان سبسكرايب انا في لي كومبوزون لهاد لو كومب فين باغ اكزومبل بحال هادي ملي عملنا لوثنتيفيكاسيون ديال لوتيليزاتور كنعمل سبسكرايب. هاد لي دوني اللي كيجيو عندي كيتحطو في داتا، اون فوا كيتحطو في داتا كيمكن لي نعمل اون فونكسيون وكنديسيدي اش كنعمل من هادوك لي دوني اللي جاولي. كتبقى لنا لوغ ان كتصيفط اون فونكسيون توكن نوت اكسبايرد. فين هي؟
cliquez bouton droit, go to definition, token not expired. هادي كاينه اصلا في انجولار 2 جي دبليو تي دي اس اللي انستاليناها تما كاين سيت اون فونكسيون اللي راها مديكلاريا في الانتيريور. دونك ما باش نقرب لها. كنشوف بلي ان كاينه في لي موديل ديالي، كاينه في انجولار 2 جي دبليو تي، هاهي فين مديكلاري. باقيت لي اخر وحده في لي فونكسيون اللي هما ديكلاري هي لوغ اوت. لوغ اوت شنو كتقولك؟ this authentication token كيرجع نول. يعني ملي كنبغي نصيفط التوكن لافورماسيون ما كتصيفطش. كاينه حاجه اخرى عملناها لوتيليزاتور ديالنا، خوينا لي دوني اللي كانوا فيه ومشينا للوكال ستورج وعملنا هاد لا كوموند كلير باش كي يفيدي اللوكال ستورج كلشي لي دوني اللي كاينين تماك. بحال هكا كيرجع فيد. بقاتلنا دابا غادي نمشيو نشوفو اف الا كان عندنا لوغين غادي نقولو له يبقى يظهر لنا هادو ويخبع هادو. وفي لي ديبي خص هاد لي دو كومبوزون يكونو مخبعين عندنا. دونك اللي غادي نزيد واحد داشبورد باش ملي كنعملو ليها كنكليكي هنايا على لوغين كيمشي ديريكتومون ليها. جي كريي واحد الكومبوزون ان جي سي كريت. جي كريي ان كومبوزون ثانية ان جي سي داشبورد. خصني نمشي فين الابورد روتينغ وكنضيفو كيرجع. ملي كيكليك على داشبورد كيمشي لهاد الكومبوزون ديالنا نتاع داشبورد. كيبقى انني خصني امبورتي. الى امبورتي لو كومبوزون ديالي نو دابا نونغيسترتو نحبس السيرفر. دونك جو في فوار شنو فعلا ça marche ولا لا. دونك عندي واحد لوتيليزاتور تيست والمود باس ديالو تيست. اون فوا كنكليك عليها كيقولك صافي اوكي يو ار لوغد ان وداني لهداك الداشبورد. دونك داير غادي تكون هي لا فيناتر برينسيبال ولا بحال هو. دونك كيبقى المني ديالي هنايا وكندخل الكومبوزون جديد. دونك هنايا خصني مبقيتش في اللوغين، خصني نخبع اللوغين ونخبع الريجيستر وندهر هادو. بروشين ايطاب ديالنا هي اننا اون فا اسيي اننا نفعلو هاك اللوغ اوت باش يمسح لنا اللي كاين في اللوكال ستورج اليوزر والاي دي توكن. الاي دي توكن خص هاد لا فاريابل ولا بد تسمى من هاد السميه لانه ملي كيمشي هداك لو موديول اللي هو انجولار جي دبليو توكن ولا المهم هداك تاع اللي كيقلب على لو توكن في الديسك دور كيجي كيقلب عليه بهاد السميه. دونك من الاحسن اننا ما نغيروش هاد السميه، الا غيرناها كيمكننا نخلقو راسنا مشكل. دونك غادي نمشي للنافبار، غادي نمشي للكومبوزون تاع النافبار اللي فيه ال HTML. لوغ اوت شنو غادي نعملو عليها؟ غادي نعملو عليها ان ايفينمون كليك لانه ما غادي تاخدنا حتى لشي فورم، غير غادي انها تفرغ لو كونتوني تاع سميتو
comme ça, local storage. Donc là, le composant ديالنا, on va définir une fonction اللي هي logout. غادي نحتاجو importer ثلاثة تاع لي موديل. الموديل راوتر، لو سيرفيس اوت سيرفيس، وكنجيبو هذا اللي كيكري لنا هادوك لي فلاش ميساج في الكونستركتور، ولا بد انجكتي هاد لي سيرفيس وهاد الموديل هذا. دونك on va faire une dependence injection. هما عندي هنايا ديكلارينا ثلاثة تاع لي فاريابل، وحدة راوترز بور لو بوتاج، وحدة فلاش ميساج بور لي ميساج فلاش، وحدة on a apporté le service تاع l'authentification pour pouvoir LH. فين هو لو سيرفيس تاع l'authentification اللي عندي هنا؟ شنو درنا فيه؟ السيرفيس تاع l'authentification خصنا نأكسيديو لهاد la fonction logout pour vider le contenu de la disque dur. Donc la fonction qu'on doit créer est logout. La fonction c'est le contenu d'Yelna. Avec la fonction pour vider tout. Voilà, quand on a la fonction of service logout, on peut un petit message, un message flash. C'est un message flash qui peut le bliner. Ça fait que nous avec succès. Et quand on a la navigation, le routage, on a demandé le service تاع Angular Router باش نرجع login ديالي. Donc on va enregistrer et on va voir si vraiment ça marche. Donc j'ai lancé le serveur après compilation. شوفوا على نعملو login بدا. l'utilisateur ديالنا هو تيست. عملنا اللوجين، دخلنا للداشبورد، هي هذيك. دابا خصني نشوف لوغ اوت وشنو غادي تخدم. شوف لوغ اوت، يو ار لوغ اوت. دابا مشينا لاباج تاع اللوغين. كنلقى بلي ان لو كونتوني تاع الديسك دور مهم انه مشى. ملي كندخل التيست كنلقى بلي ان لوكال هوست كيتونجسترا فيها لي زانفورماسيون ديالنا. اون فوا كنعمل لوغ اوت كنلقى بلي ان لي زانفورماسيون اللي كانوا هنايا مشاو. ليطاب الجايه اللي غادي نعملوها ان فعلا نزيدو هذيك اطوال ان جي اف الا بقيتي عاقله عليها شنو كتعمل، باش كنظهرو او نخباو هاد لي كومبوزون اللي عندي هنايا، هاد لي بوطون اللي عندي هنايا. عندي في الناف بار ديالي هادو هما. هنايا خصني نزيد ان جي اف. دونك لوغين ريجيستر غادي يجيو هنايا، تنديو هنا نزيدو واحد الداشبورد هي اللي كيمكن نعملو، هي فين غادي نحطو لي زاليمون ديالنا اللي غادي يتشراو. دونك قبل ما يخرج كيمكن ليه يمشي يشوف الداشبورد يشوف شنو فيها. نسميوها هنايا كارت، ولا نسميوها داشبورد، ولا نسميوها اللي كاين داشبورد. لو روتاج غادي يكون
للداشبورد. هنا غادي يكون بروفايل، دونك غادي اونغيجستري، غادي لوغين، غادي لوغ اوت. لا فونكسيون فين غادي نحطو، نديو هنايا الداشبورد، غادي نجي نحط هاديك اطوال ان جي اف. دونك هاهي لا فونكسيون غادي تكون if authentication service is logged in. هادي غادي افيشيها لنا حتى البروفايل كيتافيشا. انجستري كتخبى، دونك هنايا غادي نعملو لها نوت كنعملو بوان ديكسكلاماسيون. حتى هادي خصها تخبى إلا كانت هادي كتظهر غير في الوقيته اللي كتكون نوت لوغد ان، وهادي كتظهر في الوقيته اللي كنكونو لوغد ان باش كيمكننا نعملو لوغد اوت. اجي نعمل اونغيستري فويون فواغ. جي اكزيكوتي البروغرام من الأول، on va rafraîchir. كنلقاو هنا عندي ريجيستر وعندي لوغد ان، دونك غادي نمشيو نقولولو عافاك دخلنا. دونك تيست اوب ريجيستر لوغد ان. كاين مشكل نورمالمون، خصو يمشي يشوف هادي، كيمشي كيلقى بلي أن لو توكن مازال عندنا. دونك خصو يبدل هادو. بوكوا دونك نورمالمون هاد الموديل انجولار جي دبليو في تي فيه واحد لا ميثود سميتها توكن نوت اكسبايرد. نمشي جو تو ديفينيشن ديالها غادي نلقاها نورمالمون في انجولار 2 جي دبليو في تي اللي كاينه هنايا توكن نوت اكسبايرد. هادي اش كتعمل نورمالمون، كتمشي كتشوف في الابليكاسيون في لوكال ستوريج، كتشوف الا كاين هاد الاي دي توكن وشنو كاين ولا ما كاينش. حاولت انني نعملها هنايا فين كانت عندنا في النافبار، كنا عملنا لابيلاسيون ليها فين كنمشي في النافبار. هنايا كنا عملنا لها لابيلاسيون هنايا، كنا عملنا لوغد ان في اوت سيرفيس. حاولت ان نلغى لها اوت سيرفيس لوغد ان ولكن ما بغاتش يخدم. عملت الطريقه الثانيه، قلت هادي نجيب ندخلها في نورمالمون في النافبار، في الكومبوننت تاع النافبار. عملت لابيلاسيون توكن نوت اكسبايرد من الموديل انجولار جي دبليو في 2 وجلي انتيغري هنايا في لوغد ان وجلي ابلي، واخا هكاك سا نا با مارشي. ما عرفتش البروبليم منين جاي، نورمالمون خصها تخدم. هاد التوكن نوت اكسبايرد شنو كتعمل؟ قلنا كتمشي كتشوف شنو كاين توكن ولا ما كاينش. دونك جيت ديسيدي انني نلعب لها ان بتي تريك، قلت غادي نديفيني واحد الكونستانت هي التوكن. غادي نمشي نشوف هذاك اللوكال ستورج، في لوكال ستورج كاين لا ميثود جيت ايتم، قلت له غادي يجيب لي هاد التوكن.
دونك إلا لقات توكن، إلا كان توكن ديفيرون دو نول غادي يقول لي بلي ترو، صافي دير التوكن موجود. سينو غادي تعمل لي ريتيرن فورس من هاد اللوغين. اش لي امبليمونتي هنايا في النافبار قلتلو غادي سي ان جي اف إلا كان توكن غادي يظهر لي شوبينغ كارت، غادي يظهر لي مون بروفيل، غادي يظهر لي اللوغ اوت، سينو غادي يظهر لي اللوغ ان. دونك بور فيغ لو تيست فوالا عندي اللوغ اوت. ملي كنعمل اللوغ اوت كنلقى بلي ان كلشي كيتخفى، كترجع لي ريجيستر واللوغين. ملي كنعمل لوغين كنعطي التيست كنلقى بلي ان il va faire le login. هادي غادي تعمل، وعندي هادي كترجع لي هنا الشوبينغ كارت ديالي ها هي، ماي بروفايل ها هو، واللوغ اوت ها هي. دونك تقريبا اون فيني لهاد لا بارتي ديال اللوغين واللوغ اوت والاوثنتيفيكاسيون. كيبقى لنا غير اننا نكملو لا بارتي انني نضيفو لي زيليمون للشوبينغ كارت، واننا نعملو الكالكول ديالها. الشوبينغ كارت خصنا نحطو حتى لا بوسيبيليتي ان لوتيليزاتور ان لاشتور كيمكن له يعطي زوج ولا ثلاثة ولا أربعة نتاع لي دوموند من نفس التليفون. خصنا نديرلو انه ملي يجي يخرج خصنا ندومونديولو تما كاين سون ادريس، لان اون لا با دوموندي هنايا في الاخر اللي عملنا لا ريجيستراسيون. إلا شفتي هنايا اون نا با دوموندي لادريس، لان لادريس تاع لا بيرسون كيمكن له انه يدوموندي نوتر ادريس. لا بروشين ايتاب هي شوبينغ كارت ان شاء الله.